قصة وياك الوقت. والعود مالك يرد. ايه. وتنادي بعضاك ما واحد منهم. يرد. الله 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 الله. تتمنى ذاك الوقت بلكة الميت. الله الله يرد. ونرجع العيشة قبل خبزة شعير وهلا. الله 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 الله. وزنقين يلي سكن ما بين ناسه. وهلا. صب الدمع عجف فوق الخدود. الله الله وهلا. وهلا قام الاخو يبتسم لو شاف ثوبك يرد. الله الله الله. اصيح وبالصدى صوتي يرد بيه. ايه. وحسن بالعسر عظمي. الله الله الله. يرد بيه جان العيد ورد البس. يرد. كل هذا حزن لاجل الخويه. والنعم. قبل حياك الله. ايه. قبل ناس تعنى الناس من كانت ركوب الخيل. حزنهم مثل حزن الميت اذا واحد يريد يشيل. ايه. لا سيارة لا نقال عندهم للحكي تحليل. ايه. جيل اللي عرف عباس ناجح ما اظن يميل. والعرفه وولد يعقوب ظل ملعون هذا الجيل. الله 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 الله. عيد لهذا البيت ابو عيد. جيل إيه؟ اللي عرف عباس ناجح ما اظن يميل. والنعم. والعرفه وولد يعقوب ظل ملعون هذا الجيل. وبين الجربه وبين البير هواي اسرار انكشفت. الله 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 الله.